محمود كان مروح من شغله قاعد لوحده في أتوبيس فاضي، ساند راسه على الشباك وتعبان جدا. اليوم كان تقيل، مشاكل في الشغل وضغط من كل ناحية، وحاسس إنه خلاص مش قادر يكمل. موبايله رن، بص بملل، كان رقم غريب. رد بنبرة باهتة: ألو؟ جاله صوت ست كبيرة في السن: أستاذ محمود؟ محمود قال: أيوة يا حاجة. قالت بسرعة وبفرحة: ربنا يفرح قلبك ويكبر بخاطرك ويفرج همك زي ما فرجت همي النهاردة يا ابني. محمود اتفاجئ وسكت لحظة، وبعدين قال: معلش يا حاجة، واضح إنك تقصدي محمود تاني. سكتت لحظة وبصوت أهدى قالت: يبقى أنت كمان محتاج الدعوة دي، علشان كده ربنا بعتني ليك علشان أقولها لك. وقبل ما محمود يرد كانت قفلت الخط. محمود فضل باصص في الموبايل باندهاش، وبعدين بص من شباك الأتوبيس وابتسم.